مسجد الحسن، مسجد الحسن هذا اللي كان يخدم ما يقارب 500 600 مصلي في مدينة كفر زيتة. للأسف اليوم مسجد الحسن هو عاطل عن الخدمة مثل ما شايفين، و400 500 شخص قاعدين عم يحفظوا مواقيت الأذان ويتبعوها على الهاتف، لأن حتى صوت الأذان ما عم بيوصل لعندهم. طبعا مسجد الحسن بحاجة إلى ترميم وبشيء بسيط جدا. يا جماعة هذا مسجد الحسن حاليا عاطل عن الخدمة، مثل ما ذكرنا العوائل اللي رجعت على المنطقة عم تتابع موضوع الأذان بالموبايل لأن ما عم يسمعوا صوت الأذان، عدا أنهم عم يصلوا بشكل فردي، يعني ما عم بتقيم صلاة جماعة في المنطقة. طبعا الجامع هو بحاجة أشياء ترميم يعني جدا بسيطة، على أبو شبابيك، أبو واجهة، عندنا هاي الواجهة بدها ترميم، أيضا في واجهة خلفكم بدها تنزيل وإعادة.